Un classique de la cuisine chinoise, le bœuf sauté au brocoli. Recette سهلة, super rapide et بنينة بزاف. Alors pour mon plat ديال le bœuf au brocoli à la chinoise, غادي نحتاج bien sûr جوج د الحوايج, du bœuf et des brocolis. Donc la première partie غادي نقطعوا le bœuf ديالنا ولا اللحمه ديالنا في des tranches très fines. Donc هنايا انا عندي un petit filet de veau. Vous pouvez faire du steak, شنو ما عندكم. Donc خصها تكون غير الهبره ديال اللحمه هكا. Donc غادي ناخذ لو كوتو وغادي ندير لا لام بحال هكا comme ناعسه un petit peu وغادي نقطعوا en fil lamelle. ردوا بالكم ما تجرحوش يديكم. Donc voilà, vous voyez, regardez, je vais vous montrer la tranche qui كتكون. Vous voyez? Donc une petite tranche هكا رقيقه. Alors دابا اللحمه ديالي هي قطعتها غادي نهزها et je vais commencer la marinade ديالي. غادي نوريكم le secret كيفاش réussir à avoir ديك la viande super tendre اللي كتكون في les restaurants chinois. Pour la marinade, غادي نديرو شويه د الملحه, un tout petit peu, pas beaucoup parce qu'on va mettre de la sauce soja, d'accord? Donc un peu de sel comme ça. شويه ديال البزار بيض, les chinois en général كيطيبوا بالبزار بيض, hein. On va rajouter de la sauce soja claire. La différence entre la sauce soja claire ou la sauce soja foncée, alors la sauce soja claire, les Chinois qui utilisent بحال الملحة عندنا, en fait, c'est pour saler le plat. Et la sauce soja foncée, c'est vraiment pour donner la couleur un peu marron les plats qui sont stir-fried ou la sauté. Donc là, je vais rajouter de l'huile de sésame, زيت الزنجلان بحال هكا. Et là, غادي ندير زويته, huile de table un petit peu. Et avant de mélanger هادشي كامل غنوريكم شنو هو le secret. En fait, شنو كنديرو كنزيدو شويه ديال المايزينا. Pourquoi le maïzena? En fait, le maïzena, elle va permettre à la viande ديالنا انها en fait elle va l'envelopper, on va dire. Donc elle enveloppe la viande comme ça ملي كنديروا le plat ou la viande انها تقلى والعافيه كتكون مجهده. En fait le jus de la viande ما كيخرجش كيبقى وسط اللحمه ديالنا. C'est pour ça كنديروا المايزينا. Et le petit ingrédient secret اللي كيديروا في les restaurants au même futur pour donner vraiment la texture très tendre le bœuf, c'est الخميره ديال الحلوه. دونك غادي نديرو حتى هي شويه ان تو بتي بو, ما ديروش بزاف باسكو كيكون واحد لو غو ان بتي بو كيكون فيها. دونك غير شويه بحال هكا et on va tout mélanger. Voilà. Donc là on va laisser le bœuf diana mariner tranquillement de côté et on va s'occuper des brocolis. Donc غناخذ لي بروكولي. دونك لي بروكولي ديالي, البروكولي ها هو غسلته نقيته وقطعته كوم سا دي بتيت فلور بحال هكا. دونك شنو غندير, جو في بلانشير لو بروكولي. كناخذ اون كاسرول كندير فيها الماء يطيب, كنخشي البروكولي ديالي مي فريمون غير كندخلو في الماء سخون واحد جوج دقائق بحال هكاك وكنجبدو. il faut pas يتسلق. دونك ها هما لي بروكولي ديالي درتهم في الماء كيغليو فوق العافيه تقريبا واحد 3 دقائق بحال هكاك. ودابا غادي نزولوهم من الماء ونحطوهم باردون اوب لاسيت. فوالا. دونك دابا غادي ندوزو لا كويسون ديال لا فياند. شنو غنحتاجو سكينجبير طري, دونك جانجومبر فري اللي قطعتو انا هكا اون رونديل بحال هكا. وغنحتاجو جوج دريسات, انا جاي يوتيزي جوج دريسات ديال الثومه كبارين, ولا الا كانوا صغار غديروا 3. سا ديبون لا كونتيتي ديالكم ديال اللحمه اللي عندكم اللي معستها كوم سا. دونك هي الثومه مميسه. Et ça c'est optionnel en fait, هادو سي فليفلات حارين. كنديروا لو وok ديالنا يسخن فوق العافيه. دونك العافيه خصها تكون فريمون مجهده باسكو ça c'est le principe du stir fry ولا لي بلا sautés à la chinoise. Et la technique اللي تعلمتها كنحطوا لو وok ما فيه حتى شي حاجه, كدير يدك بحال هكا ملي كتحس بلا شالور طالعه, سي لا و vous rajoutez زويته ديالكم. علاش لو وok خصو يكون سخون بزاف باسكو en fait le principe ديال لو stir fry ولا لي بلا sautés à la chinoise c'est que منين كتكون العافيه مجهده en fait وكنرميو فيها باغ اكزومبل لي ليغوم وكنكونوا كنخلطوهم, لي ليغوم كيبقى فيهم داك لو جو ديالهم لداخل وكيبقاو كروكون اي كيجيو داك لا تيكستور كروكونت اللي كنقلبوا عليها. باغ كونطخ الا كانت العافيه ناقصه en fait que ça soit les légumes ولا اللحمه كتخرج الماء ديالها et c'est pas du tout ce qu'on recherche.
غادي ندير الزيت ديالي في لو وok, ندير un tout petit peu d'huile. Et là, ce que je vais faire, c'est que je vais rajouter des الفليفله اللي درت انا. Bon, après, si vous aimez pas le piquant, bien sûr, ما ديروش le piquant نتوما. Et donc دابا غادي نزيد سكينجبير طري, donc des morceaux comme ça de سكينجبير طري, وغادي نزيد شويش ديال الثومه, ديك الثومه ديالي اللي درت انا. Donc et là, je vais important نتوما كتحطوه نتوما تتحركوا بحال هكا, parce que sinon غادي تحرق ليكم ديك التويمه ديالكم. Donc une fois حركناهم غادي نزيدو لا فياند ديالنا اللي درناها تمارينا tout à l'heure. Il faut vraiment نتوما كطيبوا نتوما كتحركوا بحال هكاك, c'est-à-dire لا فياند ديالي علاش كتكون ديك العافيه مجهده والجناب كيكونوا سخانين, خصها فريمون كنحركوهم sur les côtés comme ça. غادي ندوزو لا كويسون ديال لي بروكولي. غادي ناخذ داك لي بروكولي وغنديرهم حتى هما يطيبوا في لو وok اللي ما غسلتوش من لي ريست ديال الحيمه باش ياخذ داك لي سافور ديالها. لا ميم برينسيپ, جينجومبر فري, تويمه محكوكه, وغادي ندير انا هاد الفليفله ديالي. دونك نحلك هاد الشيء هنا اي جو راجوت البروكولي ديالي. اللي غنسوطيه حتى هو هنايا. غادي ندير طريقه ديال الملحه فريمون غير شويه, باسكو من بعد غادي نديرو اون صوص يفو با يجيكم مالح. فوالا دابا غادي نصوبوا لا صوص ديالنا. غادي نحتاجو لا سكون ابل لا اويستر صوص. الوغ لا اويستر صوص شنو هي؟ سي اون صوص aux huîtres اللي هي هكا كتباع في لي سوبر مارشي, كاينه سينو vous pouvez les voir في لي ستوري ديالي, ou est-ce que vous pouvez l'acheter pour les gens de Casa في درب عمر. دونك فوالا اي غادي نديروها هنايا. الا ما عندكمش لا صوص aux huîtres مي فريمون كتباع في كاع لي سوبر مارشي, تقدروا ديروا ديك لا صوص صوجا, مي هذه كتعطي البنه بلوس, فريمون كدير في هذا لو بلا. Et là, غادي نزيد un petit peu d'huile de sésame, donc زيت ديال الزنجلان, شويه زيت الزنجلان كتعطي une saveur magnifique هاد الزويته, indispensable. ومن بعد شويه د الماء pour diluer هاد الشيء, اي باش كنجمعوا كلشي باش كتعطينا ديك لاصوص ثقيله اللي كتكون في لا كوزين شينواز. غادي نديرو مايزينا. فوالا دونك اون فا نحركوا هاد الشيء كامل. ها هو البروكولي ديالي فوق العافيه. غادي نزيد عليه ديك اللحيمه اللي درنا tout à l'heure. شويه un petit peu نحاول نخلطهم بجوج. فوالا ودابا غادي نزيد عليهم هذيك لاصوص اللي درنا ديال لا صوص aux huîtres avec huile de sésame et maïzena. Et je vais mélanger كلشي بحال هكا. نطفيو عليها et on va la servir avec du riz. ها هو حطيت لو ري ديالي هنايا مع لي بروكولي ولو بوف اللي طيبنا. نقدروا نزوقوه بشويش ديال الزنجلان كومسا من الفوق, un peu ديال لا بارتي فيرت ديال لونيون شينوا د لا سيبيت et فليفله حاره. ما بارتي بريفيري la dégustation. Donc غادي نهز ندق شويش د اللحم ديجا parce que je suis un petit peu carnivore moi. Donc والله سي بون. en fait داك المايزينا والخميره د الحلوه كتعطي une texture incroyable la viande ديالكم. Les amis, maman, à bientôt.